السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم رياض من باج برمجة تطبيقات الجوال. الباج هذه متاعنا الأولى. إن شاء الله بدينا في الدرس هذا أولو. في الدرس هذا باش نتعلموا كيفاه نستديو الأندرويد ستوديو متاعنا اللي هو البلاتفورم باش نخدموا عليه، و باش نحاولوا نعرفوا شوية على لي كومبوزون الموجودين. باهي، باش نتيليشارجيو الأندرويد ستوديو. هذه هي الباج نتاع تيليشارجمون من developer-android.com SDK. متخافوش، نحط اللين تحت الفيديو. تنزل داون و I have read و داون كالعادة تيليشارجمون. باهي، الاندرويد ستوديو يستحق دي بروجرام معاه اللي هو الجافا فيرتوال ماشين والجي دي كا. هذه هي الباج اللي باش نتيليشارجيو منها الجي دي كا. انا ان شاء الله تنحط اللين تحت الفيديو. تيليشارجي الجي دي كا اللي يخص السيستم ديكسبلوطاسيون تاعك. بالنسبه لنا احنا الويندوز تختار 64 ولا 32 لان اليوم باش نخدموا على الويندوز. بالنسبه للجافا فيرتوال ماشين كيف تعمل اكسبتد وتيليشارجي الجافا فيرتوال ماشين اللي يساعدك. بعد ما تقوم بالتيليشارجمون تاعها تنستاليها مزوز. تنستالي من الجافا فيرتوال ماشين بعد جي دي كا. الاندرويد ستوديو يطلب منك حاجه انك تزيد الشيما نتاع لاستاليت في الجي دي كا نتاعك لونفيرونمون تاع الخدمه نتاعك. باهي كيفاه؟ بالطبيعه الجي دي كا في الوقت تقوم بالانستالاسيون نتاعو في السي دو بوان في البروغرام. ثم كيلكو ديفيرونس ما بين اللي يستعمل 32 و 64. المهم تمشي لوين صار الانستالاسيون تاعك. بروغرام بالنسبه لي 64 ونمشي لجافا وجي دي كام تاعك ونكوبي الشمع هذايا. من بعدها نرجع لنا اورديناتور، نمشي بروبريتي سيستم، بعد بارامتر سيستم افونسي ونمشي فاريابل دونفيرونمون. نجيو لنا او لنا شنو الفرق بيناتهم؟ لنا ان لوتيليزاتور نتاعك العادي ولنا لوتيليزاتور نتاع السيستم. احنا نخيروا انه نزيدوه للوتيليزاتور نتاع السيستم. كيفاه نزيدوه للوتيليزاتور نتاع السيستم؟ نعمل نوفيل جافا هو ونحطوا الشيما نتاعنا او الباث. اوكي من بعدها نجيو الاندرويد ستوديو. باش نعملو انستالاسيون تاعنا. دوبل كليك تصير الانستالاسيون تاعنا. بالطبيعة طويلة شوية الانستالاسيون. بالنسبة اللي ما عندوش الاس دي كا يخليه لين يكمل تيليشارجمون تاع الاس دي كا نتاعك. بالطبيعة تسحق الانترنت. بالنسبة اللي عنده الاس دي كا من قبل سواء خادم على الاكليبس ينجم انا بالطبيعة نو خاطر انستالي عندي ينجم شي من بعد يقص عليه في التيليشارجمون تاع الاس دي كا. تحلوا الباج هذي يجي لنا سيتنج اس دي كا مانجر يعطيه الشيما نتاع الاس دي كا نتاعو ولا ينجم تيليشارجي لي فيرسيون ديفيرون فيرسيون نتاع الاندرويد ستوديو. انا متيليشارجي بلوزيور معناها فيرسيون حتى السيس اللي هو من ابارتير من 5 ثم الماتريال ديزاين. اوكي ونرجع نسكل باش تخرج اول مره الانترفاس هذيا. نعملو ستارت نيو اندرويد ستوديو نسموها ماي اب اذا كان ان شاء الله نطلع نسميها. بالنسبه لنا تختار المينيموم تاع الاس دي كا. اش معنى المينيموم تاع الاس دي كا؟ كل تليفون عنده دي فيرسيون اندرويد موجودين فيه. وكل من فيرسيون ثم تحسينات تصير. معناها ثم حاجات موجودين في الفيرسيون القديمه وفي الفيرسيون الجديده مش موجوده في الفيرسيون القديمه. احنا نحاول نختاروا فيرسيون فيها معناها حاجات عاديين. اختار انت مثلا كات ولا من التروا. انت وش تحب تختار؟ انا نختار مثلا الكات. نيكست.
تخرج لنا دي، نعملوا بلانك اكتيفيتي، بعد تنطرقوا لهم كل واحدة شنو تعني. نيكست، سموها باج ا. دخلنا الباج متاعنا. هذه هي الباج متاعنا، خليوها شوية نكمل الجرادل متاعنا. بالطبيعة تنطرقوا واش معناها جرادل. بالنسبة لنا المرة الجاية إذا تحب تعمل بروجي متاعك، تعمل فايل نيو بروجيكت. دي باش تحل اذا كان عندك بروجيكت قديم، بتسكر البروجي بتاعك، السيتين، برشا حاجات ان شاء الله تنطرقوا لها شوي. باهي نفسروا شنو موجود لنا. دي الاب نتاعك، ثم المانيفيست شنو موجود فيها. ندخلوا الفيشي اندرويد مانيفيست اكس ام ال، موجود فيها الابليكاسيون بتاعها. هذه لي زاكتيفيتي الموجوده عندك. الاكتيفيتي مش متكونه من في اغلب الوقت من بارتي جافا وبارتي اكس ام ال. بارتي اكس ام ال اللي هي مليها بالتوسكي انترفاس جرافيك، وبارتي جافا في اغلب الاحيان مع نجم نزيدو دي كومبوزون الجرافيك تاعنا بالجافا، مي هي اللي تصير فيها ليكزيكسيون، تصير فيها اذا كان باش تعمل دي كالكول، تعمل اي تريتمون، تصير غاديك هذا. الاكتيفيتي نتاعنا، هذه الاكتيفيتي الاولى نتاعنا اللي هي مسميها باج ا، الاسم نتاعها ماي اب ا. موجود ماي اب ا. طبعا نحاولوا نمشيو للدوسي سترينج، فيشي سترينج، ونشوفوا ايش معناها هذه الكتيبة هذه. هذه الستيل نتاعنا، هذه الاتام. بالطبيعة كل ابليكاسيون عندها الباج الاولانية نتاعها اللي تصير فيها اللونسمون. بالطبيعة لازم تكون وحدة بركة، تصير ناس دي بروبليم. هذا هو الكود اللي خاص بالحكايه هذه. تنجم تزيد ثم دي بيرميسيون. تنجم البيرميسيون اش معناها؟ بيرميسيون اذا كانت تستحق انترنت، تستحق جي بي اس، تستحق اي حكايه، ثم دي بيرميسيون معينين تستعمل بريس تو سكي ماتريال في التليفون. اوكي، هذه لمحه بسيطه. بالنسبه للجافا، الجافا ثم دو باكيج. احد الباكيج هذا هو نتاع نخدموا عليه ديما. هذه الباج اللي صنعناها احنا، نحاول نشرحه بشوي. بالطبيعة الكلاس نتاعنا اسمه باج ا، اكستاند يورث من الاب كومباكت اكتيفيتي. الكل الكود هذا ثم اللي ما ممكن ما عرفش الاندرويد ولا مش مستانس بالديفلوبمون. فاي واحد يصنع لنا بلاتفورم ولا يصنع لنا لونجاج جديد، يحاول يسهل لنا في الديفلوبمون. كيفاه؟ انه يصنع عندي كلاس بري ديفيني حاضرين. الكلاس هذا اب كومباكت اكتيفيتي. احنا شو نستعمل اب كومباكت اكتيفيتي؟ خاطر ثم اللي عنده الابي سيس، طبعا ما عندوش، كل واحد كيفاه. هو انا جو اكاديمي معنا نستعمل اكتيفيتي. الاكتيفيتي جو لنا نعمل كنترول اكتيفيتي، كنترول اسبا. علاش عملنا كي؟ باش تصير لامبورتاسيون نتاع الباكيج نتاعنا. هاو لامبورتاسيون نتاعنا، فهمنا توسكي امبورتاسيون. باهي فيها ثم حاجات موجوده وحاجات مش موجوده. باهي هذا مسحقوش. بالنسبه لنا احنا هذه هي، نحاول نشرح شويه. اسم الكلاس بتاعنا هو باج ا، يورث من الاكتيفيتي كلاس اكتيفيتي. في الاون كرييت نتاعو سوبر بوان اون كرييت، معناها في نورثوها كل شيء من البوم تاعو. لازم معناها الحكايه دي سوبر بوان اون كرييت كي تصير الاكستاند. باهي سيت كونتنت فيو اير بوان لي اوت بوان اكتيفيتي بوان باج ا. اش معناها؟ معناها الفيو بتاعنا اللي هو الجرافيك وين موجود في الاير اللي هو الريسورس بوان لي اوت اللي هي هذه اكتيفيتي باج ا، الاكتيفيتي باج ا. باهي بالنسبه لهذوما لي زوبسيون الموجودين. ان شاء الله تنطرقوا لهم لي زوبسيون. ان شاء الله تكون عندي ابليكاسيون حاضر لي زوبسيون كيف هكا. ان شاء الله تكون باهي مش مشكله.